انتم بالايجار قاعدين؟ اي. ها. والله العظيم. زين، قبل كان عندكم بيت ملك؟ ها. قبل كان عندكم ملك؟ ماكو. ما عندك. زين، هسه انت شنو حالتك؟ ما تقدر أنا تمشي؟ عندي شلل، ما اقدر. شلل ما تقدر. شيء. ها؟ عنده شلل رباعي 100%. شلل رباعي 100%. 100%. 100%. هسه تعرفنا على برزان هو جرباع. إيه، عندي شلل رباعي. الله يساعدك. انا ام. رمضان كريم عليك. عليكم وعليكم. شلون صحتك؟ الحمد لله. انت شنو هم عندك شلل نفس الحالة؟ اي. نفس الحالة. اي. شو اسمك الكريم؟ انتصار على الكبوش. انتصار على الكبوش، يعني اخته انت غير؟ هاي ايش بيها المرة؟ السلام عليكم. مرحبا. شو اسمك انت؟ انتصار. طالب ناصر. والله. هم بيها شنو بيها؟ هاي بيها حالتها صرع. والله، وهم ما عندها، ورجلها ما عنده. هم حالتها. اي والله، هم كل شيء ما عنده. رجلها شو يشتغل؟ والله عش تو صار بالبلدية. هسه صار بالبلدية. اي بالبلدية، مجور يومي. اي. مجور يومي، اي. مو؟ اجر يومي، وعندها جهال، عمرها تعبانة، امها وابوها ميتين. خطير. والله ما عندها احد. ما حد لهم. ما حد لهم. زين، هسه هم امهم وين؟ ابوهم وين؟ امهم متوفية. أمهم ابوه متوفية. اي، ابوهم متوفي. اي. وما عندهم احد، وهم عندهم بعد وحده مشى للرباع. انت شو تصيري من عندهم؟ انا بنت خالتهم، بنت عمهم. بنت خالتهم، بنت بنت عمهم. عمهم، وقاعدة وياهم. قاعدة وياهم؟ اي، انا قاعدة اعين بيهم، اشيلهم، اجيبهم، اداريهم.